استاذ عصام. هو خليني بس نقول ان طبعا عشان بس ما ناخدش مشاهدينا الحته بعيد ان الكلام ده ما كانش مطروح على طاوله النقاش ما كانش في مشروع القانون. لا في لا. مشروع القانون. ولكن انا ردا بقى على القصه بتاع، لان احنا كحزب مستقبل الوطن ولا حتى على المستوى الشخصي كنا متحيزين للنظام الحالي اللي هو النظام الجمعي بين القائمه المطلقه والنظام. ليه يعني المساله مش تحيز وليس تحيزا حزبيا للمصلحه حزبيه، لا احنا شايفين ان ده المصلحه. اول حاجه لازم نتفق على حاجه، ما فيش حاجه اسمها النظام الافضل. يعني اما نبص على كل الانظمه اللي في العالم، ايوه هو في النظام الانسب. اشوف ايه الانسب للمجتمع والحياه الثقافيه والحاجات، معايير كتير. تمام. انا زي ما حضرتك اشرت النقطه مهمه، انا عندي 6 قوى تمييزيه من المستحيل ان تصل لدرجه المستحيل ان انا اقدر امثلهم وفقا للقائمه النسبيه. الكلام ده فعلا احنا طرحنا ورمينا الكره. معلش استاذه مها بتقول احنا اشتغلنا على ده في الحوار الوطني وعملنا التصور ده، ما وصلناش لنتيجه. يعني انا برضو انا اتحمل كلام مسؤوليتي. ما وصلناش لنتيجه تكون، ما هو ماشي، ما انتوا رفعتوا 3 توصيات توصيه بس هو ايه، ما هو التوصيه دي كل توصيه لينا ملاحظنا. ما انا هكمل لحضرتك. ما هي التوصيه انا مع هانم في حته ماشي ممكن تمشي بس انا اما بعمل نظام انتخابي زي ما حضرتك اشرت لنقطه مهمه، انا لازم اعمل نظام انتخابي يكون سهل على الناخب ويكون سهل في فرزه. يعني سهل على الناخب لما يروح، ما احنا انا لازم اراعي ثقافه مجتمعي. ما هو النظام الانتخابي ده انا مش عامله عشان اعقد بيه المجتمع او ان انا اصعب المساله على الناخب او اصعب المساله. ما ليها وجهه نظر برضه ان الثقافه الانتخابيه دي لازم تتغير. ايه قبل ايه؟ يعني اعمل القانون واغير الثقافه ولا غير الثقافه انا غير الثقافه. انا مع تغيير الثقافه الاول وبعد كده اعمل. لكن النظام ازاي من غير ما يبقى في احتكاك ان الناخب يدخل يسال يفهم يعرف؟ تمام. بس النظام ده ما بيعمليش الكلام ده. ما هكمل لحضرتك برضه المبررات. النظام ده نظام يكاد يكون مستحيل زي ما قلت لحضرتك. انا عاوز نظام سهل يكون على الناخب ونظام سهل في فرزه، بمعنى انا وما يصيرش التشكيك في العمليه الانتخابيه. ما هو انا النظام القائمه النسبيه ده بيسر لي التشكيك. اما باجي اقول انا لا ده نمره 4 هينجح ونمره 1 ده هيسقط، ده المواطن تحت ماشي على المستوى السياسي متفاهم. بناء على ايه جايب لي اللي تحت ترجحته واللي فوق فين؟ نقطه ثانيه حتى على فرض ان احنا هناخد بالنظام الثلاثي ده، القائمه المطلقه والفردي والقائمه انا عامل القائمه المطلقه الهدف الثاني برضه، انا عندي شخوص بيستصعب عليهم العمليه الانتخابيه الفرديه. فبالتالي انا بحتويهم في خلال القائمه المطلقه، لان انا محتاج ليهم داخل المجلس. انا محتاج لرؤساء لجان فنيين يديروا لجان، محتاج تخصصات بنوعيه معينه. دول ما عندهمش القدره ان ينزلوا انتخابات فرديه، لان الانتخابات الفرديه ليها اليات مختلفه تصعب على الشخصيات العامه لهم. انا عندي نظام زي ما قلنا برضه نقطه مهمه، انا حته تقويه الحياه السياسيه او ان انا بهدر جزء من، ما هو المساله ما هي دي اليات الديمقراطيه، ان يبقى في جزء معه وجزء معه. مع كل الانظمه العالميه انا النتائج بتاعتها في الاخر بتحسم ب 51%. كل انظمه الديمقراطيات الكبيره 51%. في حته ان انا القائمه النسبيه بتمنع لي اهدار جزء من النخب، لا ده برضه مش مبرر بالنسبه لي. 51% لشخص يا عصام بيه لافراد، الانتخابات الرئاسيه مش لاعداد بالكامل. الانتخابات الرئاسيه الامريكيه بتتم ماشي، لانه في الاخر لازم شخص هو اللي يكسب. النقطه برضو المهمه ثانيه، في نقاط مهمه تدعيم ان انا حته تدعيم الحياه السياسيه. انا مش بطالب ان انا اعمل نظام انتخابي عشان ادعم الاحزاب السياسيه، لا انا عندي تجربه وعندي برضو خلي بالك سعادتك اختبار دستوري سابق. ان انا عارف ان الكلام ده ممكن يبقى فيه لغط، حته الحكم المحكمه الدستوريه على ان القائمه النسبيه غير دستوريه. انا عندي نظام اختبر دستوريا، انا بالتالي لازم ابقى اميل ليه. النظام الحالي اللي احنا داخلين الانتخابات عليه ده اختبر دستوريا، فما فيش فيه حكم عدم دستوريه. ولكن نظام القائمه النسبيه سبق وان حكمت المحكمه الدستوريه لاعتبارات معينه بعدم دستوريته. فبالتالي بالنسبه لي هيبقى ممثل لي خطر ان انا اخوض انتخابات عاليه. هي وضحت يا استاذ عصام.